شكرا لك زميلي محمد سعدون الكواري. مساء الخير مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان عبر قنوات سي بي ان سبورتس في هذا الموعد المتجدد مع مباريات الكوبا أمريكا نسخة 2019 والمقام حاليا بالبرازيل. هنا تعذب كثيرا البرازيليون في محطة الدور الربع النهائي بضربات الجزاء وبضربات العذاب. البرازيل المرشح الأكبر لانتزاع اللقب القاري يتآلي إلى الدور نصف النهائي، سيكون في مواجهة حارقة لغريم منتخب الأرجنتين. الأرجنتين من دون مشاكل ومن دون عناء تجاوز عقبة المنتخب الفنزويلي، وبالتالي الموعد الكبير في الانتظار في المربع الذهبي السوبر كلاسيكو بين البرازيل السيليسون مع الألبي سيليستي الأرجنتين. لكن هناك قمة أخرى ربما ستكون منتظرة بين المنتخب تشيلي الذي تآلوا بصعوبة كبيرة على حساب لوس كافيتيروس. سينتظرون بكل تأكيد المتأهل عن مباراة اليوم بين الأوروغواي ومنتخب البيرو. يرشحون البيرو نعم ليخلق المفاجأة، ولكن أيضا لا ننسى بأن قيمة الأسماء اليوم المتواجدة في تشكيلة السيليستي منتخب الأوروغواي بقيادة الثنائي الذهبي والثنائي المرعب كافاني وسواريز الذي سيقود اليوم بكل الأفراح صانع الانتصارات وصانع الألقاب مع الأوروغواي. إنجاز معك جودين ومعك تاباريز من الكرة العرضية والمتابعة سيليستي. دعونا نتابع هذه الضربة الحرة لفائدة منتخب الأوروغواي. الحكم يعطي الإشارة التنفيذ مرفوعة داخل منطقة الجزاء، وبعد ذلك تحضير تبادل جميل ومراوغة أجمل من سواريز يرفع بعد ذلك خروج جزاء بعد ما عجز عن التسجيل في 90 دقيقة. ونفس الحال لمنتخب البرازيل بينما الصافرة تأتي من حكم المباراة إشارة لوجود خطأ. نعم إشارة لوجود خطأ وضربة حرة في يد الاثنين مشاهدينا الكرام لفائدة المنتخب البيروفي. محصلة الكوبا أمريكا في المباريات التي جمعت بين المنتخبين. الحكم البرازيلي يعطي إشارة تنفيذ ضربة حرة ونتتنفذ داخل منطقة الجزاء والكرة تخرج بعد ذلك مباشرة إلى ضربة كنترول ممتاز ومرور ممكن والتسديد اللمسة والتحضير لمسة يد. نعم فيها لمسة يد وضربة حرة لفائدة منتخب الأوروغواي. ونصف النهائي والنهائي الربع النهائي بعد 90 دقيقة في حالة تعادل الوصول إلى ركلات الجزاء الترجيحية، بينما نصف النهائي وكذلك النهائي في حال التعادل بكل تأكيد سيتم اللجوء إلى الشوطين الإضافيين. إذا الحكم من جديد يتدخل للآن من جديد. أوروغواي مرفوع داخل منطقة الجزاء، الراسية بعد ذلك الراسية من سواريز الأولى لسواريز بعد مرور ربع ساعة. الكرات التي ينتظرها لويس، شوف الإعادة مناورة جميلة جدا والعرضية بعد ذلك مرة أخرى للجهة اليمنى بين رايع حارس المرمى كايسي في متابعة. نعم تاريخيا في الكوبا أمريكا بين المنتخبين على انتصار الأوروغواي. اليسرى لفائدة المنتخب البيروفي، مراوغة ممتازة باولو يلعب على مشارف في منطقة الجزاء. إمكانية كيريرو يلعبها في العمق ممتاز. صعود لاعب أبراهام تلعب هذه الركنية. هنا الرأسية ممكن المتابعة بعد موفقة لتروكو يعيد للخلف للاعب زامبرانو. سواريز يقدم الكرة، سواريز يدخل، سواريز يراوغ، سواريز جول. اوه ماذا أداء يا كافاني، أبرز كرة أوروغوايانية بعد انطلاقة من وسط الميدان. يا سلام على هذه التمريرة في اتجاه اللاعب سواريز. لاحظ كيف وقف الكرة سواريز، لاحظ كيف دخل وكيف جاء في وسط الميدان أيضا بحضوره مع نادي كبير من اسم اليوفي. كواتي كاسيريس يلعب قصيرة من جديد، سواريز العرضية، الضربة الراسية بعد ذلك ولكن بعيدة جدا هذه الكرة. ينانديز لاعب نادي بوكا جونيورز الذي يعني غونزاليز وكذلك كاسيريس. نانديز العرضية، نانديز فرصة جول والحكم يقول لا، الحكم يقول لا يا أراسكايتا، هدف مرفوض يا أراسكايتا لاعب وسط ميدان نادي فلامينغو. الراية كانت مرفوعة في الكرة الماضية. شوف الإعادة مجددا، هنا الكنترول والمتابعة. فلوريس يحاول محاولة نعم للاختراق، معد للتنفيذ، مرفوعة الكرة
المتابعة، ولكن هنا الصلابة الدفاعية والشراسة الدفاعية الأوروغواياني بالخطير. سواريز يظهر، سواريز يراوغ التحجمة السريعة. باولو غيريرو الحكم يقول ما فيها شيء. الحكم يقول واصلوا، لا وجود لخطأ. يظهر السريعة الماكرة من جوبيلي. ممتازة كافاني كاد يحقق الأماني الأوروغوايانية بأفضلية في الدقيقة 38، ولكن ردة فعل ممتازة في التايمينغ المناسب وفي التوقيت المناسب. الخروج رائع من كايسي. كافاني كالعادة متواجد على القائم الأول. جودين صاحب الضربات الراسية المميزة. كافاني فرصة ضمن خطيرة. سواريز، كافاني للجهة اليسرى. راسكايتا ظل الثالث ضمن المجموعات الثلاث لبيرو الذي يحتل المركز الثالث على فكرة خلف البرازيل في الصدارة وفنزويلا في مركز الوصافة، بينما البيرو اكتفى ب4 نقاط. وبيا قدمت مباريات في المستوى بينما التسديدة، ولكن هذه كرة القدم. منتخب البيرو لمسة فرصة. غيريرو قالوا عنه انتهى. قالوا عنه مشواره انتهى. 35 سنة، ولكن من خلال تحركاته دائما الخطورة لما تصل الكرة. هنا كان قريبا من افتتاح باب التهديف. ممتاز يا رانديز، مهارة موجودة ولمسة حاضرة من سواريز لم تصل لكافاني. شوف كيف تم نقل الكرة من الدفاع إلى الهجوم. ادفينكولا مرور ممتاز. كاريو محاولة العرضية، ولكن بعد ذلك إشارة التنفيذ في هذه اللحظات. إشارة تنفيذ الركنية والصراع داخل منطقة الجزاء الرأسية ممكن ولكن بعيدة. تخرج مباشرة إلى ضربة مرمى. أعتقد الحكم لن يثنائي دييغو جودين وخوسيه خيمينيز. دعنا نتابع الضربة الحرة لفائدة الأوروغواي. التسديدة الشيف فيدريكو فالفيردي، تسديدة يمينية قوية وتصدي بصعوبة من حارسي المرمى. سيجبر الأوروغواي على ركلات الجزاء الترجيحية. انطلاقة سريعة من الجهة اليسرى. معك الكرة يا باولو في وضعية التسكايتا. الراسكايتا يبدأ الهجمة. لمسة بخارج القدم، التمويه ممكن، ولكن أين ويديسون؟ كافاني فيها إنذار. نعم فيها انذار وفيها ضربة حرة لفائدة منتخب الأوروغواي. سقطت البرازيل بسباعية بينما انطلاقة سريعة ومرور وعرضية بعد ذلك تتحول إلى ضربة مرمى. نعم في هذا جعل المباراة، ونرجع لجرأة البيرو واندفاع البيرو. وهنا البيرو مر في هجمة وخلق فرصة وممكن هدف التقدم. على ما يبدو سيكون تغيير. نعم التغيير يا تافاريس. نانديس من يخرج وتوريرا لوكاس هو من يدخل في هذه اللجنة. ربما ننتظر أيضا استوان فرصة للتسديد. بعد ذلك سواريز يحاول وفرصة. جودين غير معقول يا جودين، مجهود رائع يا سواريز. البعض اعتقد بأن الكرة ستخرج إلى ضربات ونصف النهائي. وانطلاقة من كافاني. هو جول كافاني يحقق الأماني الأوروغوايانية. ماذا هناك يا كافاني؟ فيها وضعية تسلل في اللقطة الماضية. لحظة خروج الكرة، لحظة انسلال كافاني، لحظة انطلاق كافاني، اللحظة التي أنهى بهذه الهجمة بهدف. هل هو هدف صحيح أم لا؟ كافاني لحظة الفرق. أرى من أول لقطة للإعادة، من أول إعادة لا. الحكم إذن يرفض الهدف وبالتالي يكتفي بالإعلان عن ضربة حرة غير مباشرة لفائدة منتخبي. تصل الكرة. كافاني وسواريز. كافاني يسدد. الكرة مرفوعة. فرصة. سواريز يحاول فيها مجددا في نسخة 2011 بينما فرصة. كافاني شنو يعمل؟ كافاني اسبانيا اعتذرت في نهاية المطاف. بينما هنا اللقطة التي توضح وضعية التسلل. هنا تأكد كل شيء في اللقطة الماضية. مع الوقت سباق من أجل الهدف. كافاني يرفع. تشيلي خرج آمنا سالما غانما ببطاقة الترشح. الراسكايتا يلعب للجهة اليسرى. كاسيريز. جول البيستوليرو
ماذا يقول الحكم؟ يراش بالارجنتين وقتها من الاياكس لليفربول، وقتها من الاياكس لليفربول في صيف ساخن، بينما هنا لقطة ساخنة. كاسيريس كان متقدم ام لا؟ سواريز سنة. هنا كرة بيروفيا، امكانية للتسديد. باولو غيريرو وتروكو راول رويدياس يدخل في هذه ليلتنا. إذا هذا ممكن هو المتابعة للكرة الثانية. ممكن هنا مرفوعة داخل منطقة، جاء في الانتظار، كنا نتمناه في النهائي ولكن هكذا شاءت الأقدار. الإثارة أكبر هنا حاضرة في الوقت البدل الضايع. محاولة للمرور من سانشيز، ولكن هنا سواريز فرصة مرة جانبية، فرصة كافاني، فرصة. وفي هذه اللحظات نعم أيها المشاهدون الكرام، ويلتون بيريرا سامبايو يعلن على نهاية هذه المواجهة كما بدأت 0-0. الأوروغواي، هيمنة الأوروغواي، سيطرة الأوروغواي. مرمى جايسي، الحكم يعطي الإشارة، يتقدم سواريز يضيع. يا سواريز لمنعها بيرو. يتقدم باولو غيريرو، الهدف كايسي. كافاني يبقي على الامان ديال الركله امام الحارس موسليرا. اذا نترقب رويداس يضع في ضربة الجزاء. ستواني يسد. يوتون موسليرا عندك، يوتون وموسليرا ممكن. يوتون حتى ممتاز، يتلقى الإشارة، يتقدم بيتانكور، يضع في المرمى. كولو يسجل. رايرا، قلت إذا ضاعت لبيرو تصعد إلى نصف النهائي. توريرا، هل يبقي الأمل للأوروغواي؟ توريرا يسجل. عندك كرة نصف النهائي، فلوريس باليسرى، فلوريس والبيرو إلى نصف النهائي. البيرو